السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم متابعينا الكرام في قناة يوميات محمد ولاء. النهاردة هشرح لكم ازاي في بيتك تصلح اللمبة الليد العادية، تمام، المحروقة، بدل ما ترميها، وخاصة لو انت جايب اللمبة دي فينوس. لان مثلا في لمبات بالذات غالية زي لمبة فينوس والكواليتي بتاعها عالي جدا. اللمبة دي يعني خسارة خسارة ان هي لما يحصل فيها تلاقيها قفلت تقوم واخدها رميها. دي مش زي اللمبات بتاعت زمان اللي هي نظام الشعره، والشعره اتقطعت خلاص اللمبه اترمت. لا، اللمبه دي بتتصلح. ليه بقى؟ لان هي بتبقى مجموعه من اللمض الليد جنب بعض. لما تيجي تفك اللمبه بيبقى كلهم على بعض في دايره واحده. هتلاقي لمبه منهم اتحرقت، هتلاقي دايما بتبان بسهوله جدا، بيبقى فيها نقطه سوداء. بتلغي اللمبه دي وتوصلها على طول بقصدير، بالحام قصدير، تمام، وتوصل بقيه الدايره، تلاقي اللمبه على طول اتصلحت. ووفرت فلوس، ووفرت اللي انت تجيب لمبه جديده زي فينوس ممكن تكلفك مبلغ. مكلفتش اي حاجه، معاك مكوه لحام، حته نقطه لحام قصدير، خلاص كده خلصتها، اللمبه رجعت اتصلحت وبقت زي الفل. يلا بينا مع بعض نشوف هنصلحها ازاي. والهدف في الموضوع ده كله ان انت ازاي تقدر تصلح حاجتك في بيتك وما تخسرش اي حاجه بسهوله، بحيث ان انت تقدر توفر فلوسك بدل ما انت اي حاجة ترميها وتدفع فلوس. احنا شباب دلوقتي عايزين نعرف ازاي نحل دايما ازماتنا في بيتنا بسهولة جدا بادوات بسيطة تكون في بيتنا، تمام، نقدر نصلح بيها اي حاجة. ودي سلسلة اللي مقصودة في البلاي ليست بتاعت افكار محمد. ويا ريت تتابعني وتدعمني بلايك وسبسكرايب وتشترك في القناة عشان يجيلك كل جديد من الافكار اللي نقدر نحلها في بيوتنا من غير ما نحتاج لاي حد، ونوفر فلوس كتير جدا من غير ما نصرفها على الفاضي. يلا بينا نتفرج هنصلح ازاي اللمبة الليد المحروقة. ادي اللمبة اهي، اللمبة ليد فينوس موصلها بالدويل، خلاص كده بتشتغلش. هعمل ايه؟ اول حاجة هفك البلاستيكة اللي فوق اللي في اللمبة دي، تمام. ممكن تبقى قوية شوية، ممكن اسخن حواليها كده على النار، هيفك الغيرة اللي هي بتمسك بغيرها كده، هيسخن وهتقدر اشيلها بفلوس بسهولة. هيبان لي هنا دايرة اللمض الليد كلها، هيظهر لي لمبة فيها نقطة. للأسف أنا يعني أنا هحاول أعمل لكم برضو فيديو تاني، لأن هي الكاميرا مش موضحة قوي. هي دي المكان، بص فيه نقطة بس في الكاميرا مش موضحاها، باينة قوي النقطة السوداء، هي دي اللمبة المحروقة اللي فصلت الدايرة كلها. هجيب ملقاط، تمام، واجي هقوم جاي على الطرفين بتوع اللمبة دول، واقوم حاطط نقطة، هحط الملقاط جزء منه في الطرف ده وجزء منه الطرف ده. مبدئيا هحاول ان انا اغلف الملقاط برضو مش كرتون احتياطي، هو ما بيكهربش بس برضو احتياطي، انا برضو احب الامان. هركبها تاني في الدوين، تمام، اللمبة، وامسك الملقاط من الحتة اللي فيها الشكرتون اللي انا حطيته احتياطي، وحاجة عند طرفين اللمبة، تمام، هنا اهو بالظبط كده، اللي انا شايفها فيها نقطة سودا، واقوم ايه ضاغط كده. انا ايه الملقاط كمل لي الدايره مكان اللمبه، فاللمبه اشتغلت اهي، بص اهي باينه اهي قوي. اول ما حاجه اقرب كده اللمبه اشتغلت، ده معناه ان اللمبه دي هي اللي عامله الفصل نفسه. هاجي بالملقاط افك اللمبه الاول، تمام. هي بتبقى المشكله ان انا كده عديت الدايره مكان اللمبه. هاجي اشيل بالملقاط اللمبه دي، احكها كده بالملقاط، اشيلها، تمام. وانا ان شاء الله هحاول برضو اعمل لكم فيديو تاني، عشان انا اكتشفت بعد الاسف ما صورت ان الفيديو ما كانتش الكاميرا موضحه. هحاول برضو ان شاء الله اعمل لكم كمان فيديو تاني دي. وهاجي بالحامل قصدير، اجيب القصدير ورشه القصدير ده، واجيب اللحام ده اللي هو الرفيع ده، اقوم جاي وموصل القصديره على الجزء كله مكان اللمبه ما بين الحدتين. بعد ما شلت اللمبه بالملقاط كده رحت ايه سحبها، تمام، او مكسرها، تمام، اللي هي اللمبه دي، ورحت حامل قصدير عليها كلها، بحيث كده ابقى انا وصلت الطرفين اللي هما اللي كانوا فيهم اللمبه، اللي انا مسكتهم حتى بالملقاط كده ما بينهم عشان اوصلهم. طبعا انا وصلتهم اهو بالقصدير، تمام. ده عملت كميه كبيره بحيث ان انا ايه تبقى قويه، تمام. ودي افضل حاجه اعملها، لان دلوقتي اللمض، اولا لمض فينوس دي لمض غاليه جدا، وحرام ان انت هي ما بقتش مش زي فكره اللمض القديمه. اللمض دي بتبقى مجموعة، الفينوس دي مجموعة من اللمض بتنور كتير، تمام. وقوة وغلو فينوس ان عدد الليدات اللي موجودة فيها كتير غير اللمض العادية، تمام.
فهي الفكرة كلها ان انت حرام تخسرها عشان لمبة صغيرة، هي هتديك على فكرة، مش هتحس بالفرق تماما لما تيجي تصلحها. تمام. فهي الفكرة كلها ان انت حرام ترميها وتقدر تستغلها وتعيش معاك. تمام. بدل ما تشتري لمبة تانية. انا هو عمال بزود لها الحام على قد ما اقدر في اللمبة كده. اللمبة كده خلاص. تمام. انا كده حطيت اللحام ما بين الطرفين. هاجي بقى اجيب الدوين واجربها واشوف هيحصل كده ايه. تمام. ونشوف كده ان شاء الله باذن الله تكون شغالة معانا. هوصل الدوين بالكهرباء مشترك اهو، وهجيب اللمبة وهركب كده اللمبة في الدويل واشوف اشتغلت ولا لأ. كده اللمبة اشتغلت. اتمنى تدعموني بلايك وسبسكرايب واشتراك في القناة، وان شاء الله اعمل لكم فيديو اوضح منها ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.